السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في حلقة جديدة اللي غادي نحاولوا نشوف فيها la correction ديال l'examen de compta analytique اللي تحط ل section B. Généralement section A و section B راه تحط لهم تقريبا نفس l'examen في l'année 2023 2024. Donc الا خدمنا واحد راه صالح، هاد la correction راه صالحه l'examen الثاني. قبل ما ندخلو ونشوفو la correction ديال l'examen، ضروري خصني نعطيك واحد المجموعة ديال النصائح وواحد المجموعة ديال المعلومات الاساسية باش تخدم les examens de compta analytique، حيت ال compta analytique ما هي الا واحد المجموعة ديال المفاهيم وديال ال processus، الا فهمتيه هداكشي كيبقى يتعاود صافي. Donc اول حاجة خصك تكون عارفها بالنسبة اللي هي le schéma de production الخاصة بال prof فاطمة الزهراء عاشور. Donc شوف معايا هاد ال processus ديال ال fabrication. حنا غادي ناخذ واحد ال processus simple، يعني ما غاديش ندخلوا في الديتاي بزاف، غير باش نشرح لكم واحد جوج ديال المصطلحات مهمين بزاف باش نفرقوا بيناتهم. نفرض مثلا حنا في la production ديالنا كنصايبوا البيتزا صافي، la production ديالنا كنصايبوا البيتزا. Donc كتخصنا واحد la matière première، يعني كنمشيو نشريو la matière première. Généralement la matière première كتخصنا هي الخضرة صافي. Donc هاد الخضرة كنشريوها، كتدخل l'usine ديالنا او l'atelier، كتخدم كتولي بيتزا. من بعد كنديروا لها l'emballage وكنصيفطوها لل client ديالنا اولا للزبون. ماشي هذا هو اللي كيهمني، اللي كيهمني هو هاد جوج كلمات ديال l'emballage وال transport. رد معايا البال مزيان، حيت normalement في l'achat راه كيكون عندها l'emballage ديالها وال transport ديالها، وفي la vente اولا la production راه كيكون عندنا l'emballage وال transport. Donc كيفاش غنفرقوا بيناتهم؟ شوف فاش كتمشي تشري la matière première وكتخسر عليها، رد معايا البال شنو كنقول، فاش كتشري la matière première وكتخسر عليها l'emballage plus transport. Par exemple مشيتي شريتي مثلا 100 كيلو ديال الخضرة، راه بطبيعة الحال تخسر عليها l'emballage، يعني خصك تخلص هاد الكوربات، هذا هو l'emballage par exemple. وغتخسر عليها مثلا transport، تخلص داك ال triporteur par exemple اللي وصل لك السلعة للمحل. Donc هاد l'emballage اللي هو الكوربات plus هذاك ال triporteur اللي وصل لك هذيك السلعة للمحل ديالك، هذا كلشي كيدخل في التكلفة ديال الشراء ديال الخضرة. يعني فاش par exemple انت هذيك الخضرة مثلا شريتيها ب 1000 درهم، راه غتزيد عليها ال transport، غتزيد عليها l'emballage، عاد كنتكلموا على ال coût d'achat صافي. الحاجة الثانية اللي عندنا اولا النوع الثاني هو l'emballage وال transport اللي كيدخل لينا في ال coût de production اولا في ال distribution، بحال ما كاينش عندنا مشكل. سواء حنا كاين les profs اللي كيدخلوا مباشرة في، يعني كنتكلم انا على l'emballage بالضبط، كيدخلوا في ال production، mais ال prof عاشور كتدخلوا في ال distribution. Donc هاد l'emballage plus هاد ال transport هادو اللي خسرنا على ال produit صافي. Donc خصك تفرق ما بين هاد جوج المصطلحات، يعني ماشي انت كيبان لك emballage في l'exercice وكتمشي كتلصقو مباشرة l'achat، لا، راه الاغلبية ديال l'emballage كيكون خاص بال produit fini. كيفاش انت غتفرق بيناتهم؟ بسيط باش تفرق بيناتهم في l'exercice، دائما في l'emballage وال transport اللي كيكون خاصين بال coût d'achat راه كتكون معطيه في l'exercice، كيقول لك ودي مشينا شرينا السلعة الفلانية وخسرنا عليها هاد l'emballage وهاد ال transport، كتعطيك بحال هكا صافي، كتكون معطيه لك مع les achats. Par contre هذا l'emballage اللي كيدخلنا في ال production اولا في ال distribution هو ال transport، هذا كيكون معطي لك في ال consommation، يعني في les données ديال l'exercice غتمشي لل consommation وغتلقى ودي كيقول لك راه كونسومينا مثلا هاد ال quantité ديال l'emballage. Donc فاش كيقول لك consommé راه كتعني ال produit fini، يعني كتدخل في la production. وال transport حتى هو راه كيتعطاك بلي راه استعملناه في le produit ديالنا، او اللي ما تعطاك حتى شي information راه كيعني ال produit fini. Donc كيف قلت لك، soit كتجبدو في ال consommation او لا par exemple هاد l'emballage اللي بغينا نعرفوه، soit كيتعطاك مباشرة مكتوب في ال consommation، soit كيتعطاك stock initial par exemple كان فيه 10 وكيعطوك stock final ولات فيه وحده، هذاك كيعني انك راك استهلكتي او لا كونسوميتي 9. Donc هادو جوج مصطلحات اللي خصك تعرف وقتاش تخدم بهم. كيف قلت لك ال transport و l'emballage اللي خاص ب l'emballage اللي خاص ب la matière première راه كندخلو في ال coût d'achat وكيتعطيني في l'exercice، الاخر راه كيدخل في ال distribution. دابا جي نشوف واحد المجموعة ديال les exemples باش نفهموا هادشي اللي قلنا اكثر. شوف معايا هاد المثال الاولاني، par exemple هذا واحد l'exercice ديال ال compta analytique. المهم ما كيهمنا حتى شي حاجة، حنا بغينا غير نفرقوا ما بين هاد جوج ديال المصطلحات وكيفاش خصك تلقاهم. دابا غنشوفوا الحالة ديال فاش يكون عندنا l'emballage او transport خصنا نديروه في ال coût d'achat. هنا شوف معايا، الى acheté، هنا هي achat ديال 1000 plaques. شرا واحد 1000 plaques ديال الالومنيوم au prix ديال 150 درهم، ما كيهمناش. هنا ها هي les frais de transport، 5 دراهم فاصلة 50 درهم par plaque، يعني كل بلاكه كنخسروا عليها، ها هي، حيت هاد شرينا 1000 بلاكه، donc كل بلاكه كنخسروا عليها 5 دراهم فاصلة 50 فرانك ديال transport. ها هي. Plus كاين عندنا des frais اخرين، par exemple les frais de réception et de contrôle، 3 دراهم فاصلة 50 par plaque. Donc من هنا كنعرفوا ان هاد les frais de transport plus هاد les frais de réception كلهم غادي نزيدهم على ال prix d'achat باش نحسبوا ال coût d'achat ديالنا. يعني كتعطيك بحال هكا في l'exercice، كتعطيك مع les achats وكتكون دائما شي كلمة كتربط لك بيناتهم. شوف عاوتاني معايا واحد ال cas، واحد l'exercice عاوتاني اخر حتى هو. هنا في les achats قال لك مثلا كنشريو الزيتون، شرينا 500 طن ديال الزيتون، خسرنا عليه les frais de transport 250 درهم par tonne، يعني كل طون كنخسروا عليه 250 درهم ديال ال transport. Donc هاد ال transport راه مرتبط بال prix d'achat ماشي بال distribution. في ال distribution عاوتاني كتكون حاجة اخرى. Les emballages، اشنو قلت لك في les emballages اولا في ال distribution الاخرى اللي خاصين بال production، غالبا كتلقاهم في ال consommation اولا في ال production. الا لاحظت معايا هنا في ال production راه كيقول لك هنا في ال conditionnement، وكيف قلت لكم ال prof مدام فاطمة الزهراء عاشور، راه ال conditionnement كتدخلو في ال distribution، donc غادي تدخلو في ال distribution. ها هي في ال conditionnement عندنا البيدو ديال 5 يترو وعندنا les bidons ولا les bouteilles ديال يترو واحد. هادو داخلين، هادو خاصين بال produit fini، donc هادو ما غاديش ندخلهم في ال coût d'achat، صافي. وشوف معايا واحد المثال اخر عاوتاني حتى هو نفس القضيه، achat ديال le mois de janvier، عطاك شرينا 48,000 كيلوغرام ديال واحد la matière هادي. À chaque kilogramme demandé، يعني كل كيلوغرام شرينا من هادو كنخسروا عليه 5 دراهم ديال transport. Donc هاد ال transport غادي نحسبو كل 5 دراهم على كل كيلوغرام، غنحسبها على ال coût d'achat او لا غنحسبها في ال coût d'achat، صافي. هذه هي الطريقة باش كنفرق ما بين واش هادوك les emballages وال transport او هادوك les frais en général، واش غيدخلوا ليا في ال coût d'achat او لا غيدخلوا في ال coût de production. دائما كتلقاهم soit مرتبطين ب l'achat او لا مرتبطين بال production. الا ما تعطيتك حتى شي information راه غالبا كيكونوا خاصين بال produit fini. هذه النقطة الأولانية. النقطة الثانية اللي بغيتك تكون عارفها في ال compta analytique، يعني كنعطيك واحد المجموعة ديال المعلومات اللي خص تكون عندك قبل ما تخدم أي exercice. المعلومة الثانية واللي هي معلومة مهمة بزاف هي stock final كيساوي stock initial plus les entrées moins les sorties. هذه المعلومة راه مهمة بزاف. Généralement اغلبية الاوقات في les exercices فاش ما كتلقاش مثلا واحد ال quantité ديال par exemple ديال la production اولا ديال ال consommation، راه كنستعملوا هاد la formule. هنا stock final باين، stock initial باين، les entrées و les sorties هادو كيتبدلوا على حساب اين ستاد فين كاين. هنا par exemple فاش كنكونوا في ال coût d'achat، فاش كنكونوا في l'étape ديال l'achat، صافي، فاش كنكونوا في ال coût d'achat، هاد les entrées شنو هما؟ كنعنو بهم l'achat، داكشي اللي شرينا. Les sorties كنعنو بهم ال consommation، صافي. هذه في الحالة ديال ملي كنتكلموا على ال coût d'achat. ملي كنبغيو نمشيو نحسبوا ال produit fini ديالنا اولا ال coût de production، كيتبدل عاوتاني هاد les entrées و les sorties. شنو هما les entrées؟ Les entrées بالنسبة لنا في هاد الحالة هي la production، يعني درنا la production واحد ال quantité جديده، les entrées. La sortie هي la vente، صافي. Donc ردوا البال لهاد جوج المصطلحات. هذه الحاجة الاولانيه. الحاجة الثانيه، في les exercices خصك قبل ما تخدم اي exercice اول حاجة خصك ديرها هو خصك تفهم ال schéma ديال la production. هذا الشيء كتعطيك في ال départ، يعني هذا ال processus ديال ال fabrication، يعني من الشراء ديال la matière première حتى ال production ديال ال produit fini. يعني خصك الا ما رسمتيش ال schéma راه مستحيل تمشي تخدم على l'exercice في ال compta analytique، مستحيل. ضروري خصك تفهم ال schéma مزيان. الحاجة الثالثة اللي خصك تكون فاهمها، وهذه راه حاجة مهمة بزاف، جميع les exercices ديال ال compta analytique كيتقسموا اربعة ديال المناطق. Soit كيعطيو لك مقسمين وكيسهلوا عليك، بعض المرات كيديروهم لك في جدول، بعض المرات كيكتبوهم. مهم دائما l'exercice ديال ال compta analytique راه كنقسموه على اربعه. خصك توصل لهذا ال niveau، خصك اي exercice تقسمو على اربعه. شنو هما اربعة الحوايج اللي خصك تعرف؟ اول حاجة هي ال partie ديال les stocks، خصك تحدد les stocks. في المثال ديالنا هنا راه مقسمين لينا، عاطينك les stocks. ملي كنتكلم على les stocks راه كنتكلم على stock initial و stock final. خصك تعرف منين كيبداو les stocks وفين كيساليو. ال partie الثانية اللي كيتقسم ليها هي les achats. دائما les achats ديالنا كيكونوا معطيين، كيف قلت لك، soit كيتعطى هادشي مقسم بحال هكا اللي مقسم على ال prof، soit كيكونوا كاتبين لك texte وانت خصك تجبدهم. في les achats، غالبا في les achats كنلقاو la matière première. يعني la matière première plus دوك les frais اللي خسرنا عليها، صافي. ال partie الثالثة اللي كيكون مقسم عليها فيها l'exercice وخصك تحددها هي la consommation او la production. ملي كنتكلموا على la consommation او la production، كنتكلموا على ال produit fini، شنو هما la matière première اللي كيدير لها la consommation باش تصنع. و généralement في ال consommation او في la production كتلقى فيها la matière première consommée، ال mode يعني ولا ال main d'œuvre directe plus ال quantité produite، صافي. donc باش ما تبقاش انت محمق راسك في l'exercice، تبدا تقلب على les données وما تعرفش فين تقلب. دائما l'exercice قلبوا بهاد ال logique. والحاجة الرابعة اللي خصك تقسم لها l'exercice هما les ventes. les ventes هما داك ال produit fini اللي تباع، يعني les sorties. une fois تستطيع انك تصايب ال schéma ديال l'exercice وتعرف تفرق هاد ربعه ديال المناطق في كل examen، راه الشيء الاخر كامل اللي غيجي بسيط. علاش؟ لان les données الاخرين مرتبطين بهاد التقسيمه ديال الربعه. كيف قلنا، هاد التقسيمه ديال التقسيم ديال l'examen راه اساسية وخصك تقدر تكتشفها. علاش؟ par exemple ناخذ مثال، فاش كتبغي تصايب ال tableau de répartition ديال ال tableau de répartition ديال charges indirectes، فاش كتمشي مثلا تبغي تعمر هاد l'approvisionnement، ما تحمقش راسك تبدا تقلب في l'examen كامل تبقى تالف. l'approvisionnement دائما مرتبط ب les achats، دائما هاد l'approvisionnement كيكون مرتبط ب les achats. يعني انا هاد l'information اللي غيعطيني هنا kilogramme de matière première achetée، غنمشي فيها نقلب عليها، ما غاديش نبقى نتلف راسي. غنمشي مباشرة لهاد la zone اللي محددة عندك هنا وغنقلب على شحال ديال الكيلوغرام اللي شريت. وهنا ردوا البال الشباب لهاد les unités اللي كيعطيكم. par exemple في المثال ديالنا قال لك شحال من كيلوغرام شرينا، donc غتمشي تقول ليه 1000 كيلوغرام زائد 4000 كيلوغرام. بعض المرات كيقول لك l'unité، بعض المرات كيقول لك الدرهم. donc نردوا البال لهاد l'unité اللي كتعطاك هنا. هنا عاوتاني فاش كيقول لك في les ateliers، ما تحمقش راسك، مباشرة سير ال partie ديال la production او ال consommation فين غتلقى هاد les informations. donc انا غنمشي مباشرة la production وغادي نقلب على اتولي 1 اشنو عاطين لي فيه، اتولي 2 اشنو عاطين لي فيه، صافي. distribution، هاد distribution حتى هي عاوتاني مباشرة غتمشي les ventes وغادي تقلب على هادشي اللي قال لك unité vendue. هنا بعض المرات كيقول لك unité vendue، يعني كيقول لك شحال من تباعت. par exemple هنا بعنا 3200 unités. بعض المرات كيقول لك درهم vendu، شنو غادي دير؟ 3200 غضربها في 240. بعض المرات كيقول لك 100 درهم vendu، donc غدير 3200 غضربها في 240 وغتقسمها على 100، صافي. donc هذا التقسيم راه مهم بزاف الشباب. الا استطعتي انك تصايب ال schéma ودير هذا التقسيم ديال l'examen ديالك، الشيء الاخر كامل غتبقى تمشي ليه نيشان، فهمتي؟ وفي الخدمة ديالنا فاش كيقول لك ال prof يعني حسب لي ال coût de revient او ال résultat analytique، راه دائما كتبع نفس ال schéma، راه ماشي شي حاجة غتخترعها ولا غادي تبدا. يعني يعطيك سؤال واحد يقول لك حسب لي ال résultat analytique، انت بز منك تمشي هاد les étapes. l'étape الاولانية دائما شنو هي؟ كتمشي تحسب ال coût d'achat، دائما كتحسب ال coût d'achat دائما، sauf الا تعطاك ال coût d'achat معطي في l'exercice. بعض المرات كيعطوه في l'exercice، ما كاينش علاش تحتاج تحسب ال coût d'achat، mais حنا خلينا في ال normal غنحسبوا دائما ال coût d'achat. فاش كنسالي ال coût d'achat ضروري خصني نتبع عليه l'inventaire ديال la matière première achetée. من بعد دائما كنتبع عليه ال coût de production. من ورا ال coût de production غندير l'inventaire ديال ال produit fini ديالي. من بعد غادي ندير ال coût de production بالنسبة لل prof فاطمة الزهراء عاشور، وعاد كنحسب ال coût de revient، ومن بعد كنحسب ال résultat analytique. هادو هما les étapes مناش كنمروا، دائما كيبقاو يتعاودوا هاد les étapes. يعني une fois ال prof يقول لك حسب لي ال résultat analytique، خصك دوز من هاد les étapes كلهم. هنا واحد الملاحظة مهمة بزاف الشباب، في هاد les inventaires اللي كيتعطاوك، يعني ملي كدير ال coût d'achat وكدير l'inventaire اولا ال coût de production وكدير l'inventaire، هاد l'inventaire ماشي دائما كنحسبوه. وقتاش ما كنحسبوهش؟ par exemple ناخذ l'inventaire ديال la matière في الحالة ديال ال coût d'achat، ما كنحسبوش فاش ما كيكونش عندنا stock initial. فاش ما كيكونش عندنا، عقلوا على هذه المعلومه، فاش ما كيكونش عندك stock initial ديال واحد la matière ما كاينلاش دير l'inventaire، كتاخذ مباشرة ال coût d'achat، صافي. حيت l'inventaire، هاد l'inventaire شكون اللي كيأثر لنا فيه؟ كيأثر لنا فيه le stock initial. عقلتوا على القاعدة اللي قلت لكم؟ stock final كيستوي stock initial plus les entrées ناقص les sorties. تصور معايا كون ما عنديش مثلا stock initial، donc غتبقى عندي les entrées ناقص ال sorties، donc ما كاين لاش ندير l'inventaire ديال la matière première او l'inventaire ديال ال produit fini. donc الا ما عندكش stock initial ديالهم بلا ما دير l'inventaire. Donc كنظن هذا هما جميع المعلومات اللي غادي يخصوك في ال compta analytique. الا فهمتي هادشي اللي قلت لك وطبقتيه، راه غادي غيبقاو يجوك les examens ديال ال compta analytique اولا les exercices بساط بزاف، حيت هما نفس الحاجة كتبقى تعاود دائما. صافي، الا فهمتي هادشي. وهنا قبل ما نكملوها الشباب الخدمة في l'examen ديالنا، ردوا البال هاد جوج كلمات: عندنا les emballages perdus وعندنا هاد les emballages هنا. هادو كلهم راه داخلين في ال produit fini، صافي، ماشي les emballages ديال ال matière première. Normalement واخا هنا مثلا في les achats، هنا في les achats كاتبين هاد les emballages مكتوبين مع les achats، هذا ما كيعنيش انهم راه داخلين في la matière première. علاش؟ ما عندنا حتى شي جملة او شي كلمة كتقول لك اودي شوف، نهار مشينا شرينا هاد la matière M1 و M2 خسرنا عليهم قدا وقدا ديال les emballages. صافي، هادو les emballages خاصين بال produit fini، حيت les emballages بطبيعة الحال هما راه كنمشيو نشريوهم. وهادشي راه شرحت لك في ال départ، قلت لك الا ما تعطاتش لك شي كلمة صريحه كتقول لك هاد l'emballage ولا هاد transport خسرناه على la matière première الفلانيه، راه ما كندخلوش في ال coût d'achat. صافي، حتى كيكتبوا لك شي كلمة كتبين لك باللي راه خسرنا على matière première. في المثال ديالنا ما كاين حتى شي كلمه، donc هاد l'emballage، soit هاد l'emballage اللي عندنا هنا او لا هاد l'emballage perdu، هادو كلهم راه كيكونوا داخلين في ال produit fini. وبما ان ال prof عاشور طالبه منا في هاد l'examen غير تحسب ال coût de production، يعني هاد جوج مصطلحات غير تضرب عليهم وهني راسك. سير لهاد l'emballage perdu وضرب عليها، وهاد l'emballage اللي كاينه هنا وضرب عليها بحال ما كايناش. علاش؟ حيت هي في l'emballage كتدخلوا في ال coût de distribution. يعني حتى كنبغيو نحسبوا ال coût de revient، ملي كنساليو ال coût de production كنبغيو نحسبوا ال coût de revient، كندخلوهم في ال coût de distribution. Donc انت هاد الكلمة ديال emballage بلا ما تبرزط راسك ولا تقول واش ندخلها في ال coût d'achat ولا ال coût de production ولا هادي، سير انت من ال départ وضرب عليها، barrer عليها. بحال هاد رقم 6 barrer عليها حتى هي، هاد emballage هنا ضرب عليه وهني راسك. صافي، شنو قلنا؟ ال schéma. Donc غنخدمو l'exercice ديالنا. L'exercice ديالنا قال لك هاد l'entreprise fabrique واحد ال produit، عندك كتصايب produit واحد سميتو ABS. La fabrication de ce produit nécessite l'utilisation de matières، كنستعملو جوج ديال les matières M1 M2. صافي، donc انا غنصايب ال schéma ديالي، كنحتاجو la matière M1، la matière M2. Donc بجوجهم، la matière M2 dégage un déchet représente 15% de la quantité consommée dans l'atelier 1. يعني ملي كندخلو هاد M2 l'atelier 1، يعني فاش كتدخل l'atelier 1 كتعطينا واحد déchet ديال 15%. صافي، يعني القيمة ديال هاد ال déchet هو 15% من la matière اللي دخلات. وهاد ال déchet M2 vendu كيتباع. En revanche، la matière M1، donc la matière M1 حتى هي فاش كتدخل لينا l'atelier 1 كتعطينا واحد déchet كيمثل لنا 10%. هنا قال لك بالنسبة لنا ال M1 les réductions، يعني باش نتخلصوا من هذا كنخسروا عليه 2000 درهم شهريا، كل شهر كنخسروا 2000 درهم. Donc هذا déchet non vendu، يعني بهذا بحال قلتي داكشي اللي كنخسروا فيه. من بعد داكشي اللي خرج لنا في ال produit 1 في l'atelier 1 كيدوز l'atelier 2. علاش منين جبت هاد l'atelier 2؟ حيت هو معطي عندنا هنا. Donc ال processus de fabrication راه فيه حتى l'atelier 2. ملي كيخرج لنا من l'atelier 2 كيخرج لنا ال produit final ديالنا ولا ال produit fini ABS. صافي، هذه هي ال schéma ديال ال production. الا ما رسمتيش هذه راه مستحيل تخرج l'exercice. هنا الشباب غنعطيكم واحد المعلومة عاوتاني مهمة بزاف بزاف بزاف. الا لاحظتوا معايا في ال processus de fabrication، حيت قلت لكم هذا ال processus de fabrication اولا ال schéma راه مهمة بزاف. الا لاحظتوا معايا، هاد les matières دخلوا l'atelier 1 و l'atelier 1 عطاه l'atelier 2، عاد خرج ليا ال produit fini. Donc في هذه الحاله، يعني هاد les ateliers كلهم خرجوا لي le produit واحد، donc في هذه الحالة غيكون عندي coût de production واحد. تصور معايا مثلا يكون عندي مثلا 10 ديال les ateliers، مثلا اتولي 1، 2، 3، 4 حتى 10، كلهم كيدخل اتولي 1 كيدوز l'atelier 2، 3، 4 حتى 10 وكيعطيني produit واحد. Donc في هذه الحالة غادي ندير coût de production واحد. Mais في الحالة par exemple ديال هاد la matière M1 M2 دخلوا لها اتولي 1، في l'atelier 1 خرج لنا واحد ال semi-fini، عطانا واحد ال semi-fini. هاد ال semi-fini كندوزوه l'atelier 2 وكنزيدو عليه واحد la matière، عاد كيعطينا هاد ال produit fini. في هاد الحالة غادي يكون عندنا جوج ديال le coût de production. غيكون عندنا ال coût de production ديال داك ال semi-fini بعدا هو الاول، عاد كنمشي نحسب ال coût de production ديال ال produit fini ديالي. Donc هاد les ateliers كنشوف شنو خرجوا ليا. الا ما خرجوا لي حتى شي حاجه، يعني اتولي كيعطي ال atelier كيعطي الاتولي عاد كيخرج لي ال produit fini، في هاد الحالة le coût de production كيكون عندي واحد. Mais فاش كيكون عندي l'atelier الاولاني او الثالث او الرابع خرج لي واحد ال semi-fini، عاد داك ال semi-fini مشى l'atelier الخامس او العاشر، هاد الحالة كيكونوا عندي جوج ديال les coûts de production. صافي، فهمتوا هذا ال principe اللي باغي نوصل لكم الشباب؟ Donc حنا هنا خصنا نمشيو نعمرو tableau de répartition ديال ال secondaire اولا ديال les charges indirectes. بالنسبة لينا في المثال ديالنا، عندنا اصعب حاله في ال tableau de répartition secondaire هي في الحالة فاش كيكونوا عندنا هاد les centres auxiliaires. هاد les centres auxiliaires كيعطوا لبعضياتهم، يعني بيناتهم واحد l'imputation réciproque، واحد كيعطي الاخر. يلا لاحظتوا معايا، عندي هاد l'atelier او هاد centre auxiliaire gestion moyens كيعطي 10% ال gestion de personnel، و gestion de personnel براسو كيعطي ال centre de moyens. بالنسبة لنا هاد جوج كيتسموا les centres auxiliaires، وهاد الاخرين كلهم من l'approvisionnement، دائما من l'approvisionnement حتى لهنا، كيتسموا les centres principaux، يعني هادو هما اللي كندخلوا في ال coût d'achat، هادو في les coûts d'achat او ال coût de production او ال coût de vente، mais هاد الاخرين لا، هادو كنفرقوهم. Donc في هاد الحالة عندي هاد الجوج كيعطوا لبعضياتهم. Donc قبل ما نمشي نفرقهم، اول حاجة خصني نحسب ال quantité الجديدة ديالهم او ال montant الجديد ديالهم. كي كنديرو؟ هادشي راه بسيط بزاف. كنمشي بحال هكا، عندي نمشيو نبداو ب gestion de moyens. شنو gestion moyens؟ شنو كتساوي ليا؟ كتساوي 26300، ها هي 26300 زائد 20% كتعطيها ليها gestion de personnel، يعني كتساوي زائد 0.20 GP. وعندي GP كتساوي 40000 درهم زائد 10% ديال GM. صافي، donc غنعوض في وحده فيهم اللي بغيتي بحال بحال، المهم غتخرج لك نفس ال résultat. انا غادي نعوض في الفوق. Donc غناخدو GM كتساوي 26300 زائد 0.20 مضروب في هذا الشيء ديال GP. GP هي 40000 زائد 0.10 GM. Donc غنحيد ننشر هذا الشيء، غتعطيني 26000 زائد 800 زائد 0.02 GM. فاش غادي نحول GM نجمعها كلها غتعطيني 0.98 GM كتساوي 34300. Donc غنتخلص من هاد 0.98، غنقسمها على هنا وغنقسمها في هاد الجهه، donc غتعطيني GM كتساوي 35300، يعني 34300 مقسوم على 0.98 كتعطيني 35000. غنمشي لل GP مباشرة، غنعوض هنا GP يعني 40000 زائد 0.1 مضروب في 35، حيت دابا ولات عندي GM جديدة، غتعطيني 43500. Donc هادو هما اللي غنحط هنا. نمشيو هادشي نكملوه في l'Excel ديالنا. Donc نكملو الشرح ديالنا هنا. انا خديت هاد الطابلو عاود رسمته في l'Excel. صافي، اول حاجة خصك ديرها، شحال لقينا قبيله؟ قبيلة لقينا GM كتساوي 35000. Donc غنمشي للتقاطع ديال ال GM مع ال GM. صافي، هنا غنمشي للتقاطع ديال ال GM مع ال GM، غنحط ناقص 35000، وغنمشي للتقاطع ديال ال GP مع ال GP مع راسها وغنحط ناقص 43500، داكشي اللي لقينا قبيله. صافي، وغنفرقهم على بعضياتهم. Donc عندي GM كتعطي لل GP 10%، هي 10%. Donc شنو غندير؟ عندي 0.1 مضروبة في 35000 كتساوي 3500. Donc عندي 0.20 مضروبة في 35000، 7000، وعندي 0.30 في 35000 كتعطيني 10500، وعندي 40% مضروبة في 35000. نفس الطريقة عاوتاني غادي نمشي نفرق ال GP. صافي، ال GP كتعطي 20% لل GM، donc عندي 0.20 مضروبة في 43500، عندي 30% من 43500، وعندي هادي كتعاود 8700، وعندي هادي كتعاود 13050. صافي، حسبت هاد، يعني فرقت هاد ال centres auxiliaires على les centres principaux. دابا ما عليا الا نحسب ال total ديال répartition secondaire، حيت هذا ال total اللي كان عندي الفوق هنا كيتسمى ال total ديال répartition primaire. دابا غنحسب ال total ديال répartition secondaire. Donc غندير ال total ديالي، donc الا لاحظتي معايا الملاحظة المهمة ان هاد GM GP خصو يعطيني 0 0. صافي، هاي 0 0، وهادو راه عطاوني الحساب ديالو. صافي، دابا بقى ليا نعمر هاد ال nombre ديال les unités d'œuvre. اشنو قلت لك قبيله؟ اي حاجه، par exemple l'approvisionnement، ما تحمقش راسك، سير قلب عليها في les achats، صافي. ورد البال لهاد l'information اللي كتعطيك هنا. قال لك kilogrammes de matière première achetés. غنمشيو les achats، شحال شرينا؟ شرينا 2000 كيلوغرام زائد 3000 كيلوغرام، صافي، ها هي اللي هي 5000 درهم. نمشيو عاوتاني l'atelier 1. شنو قلنا في l'atelier 1؟ دائما في les ateliers غتمشي لل consommation او ال production. هنا قال لك kilogramme de matière première consommés، غنمشيو لل production. ها هي في ال production du mois nécessite، consommينا 2000 زائد 4000 هي 6000. اتولي 2، قال لك main d'œuvre directe، ها هي 1240، 1240 ساعة. وهنا قال لك شحال من unités vendues؟ راه بعنا 3200 unités، 3200، صافي. donc غناخد 50,000 وغنقسمها على 5000، هادشي اللي كنديرو. وغندير نفس الحاجة لكل هادشي كامل اللي عندي هنا، صافي. donc ساليت ال tableau de répartition secondaire اولا ديال les charges indirectes. دابا غنمشي نحسب ال coût d'achat ديالي. غنمشيو لل coût d'achat. دائما الشباب، ال coût d'achat راه كيكون بحال هكا. غترد البال مزيان لهاد المعلومات اللي غنقول لك. دائما في ال coût d'achat كيكون عندك كينقسم لجوج، فيه les charges directes و les charges indirectes. Les charges directes، دائما في l'examen خصك تمشي تقلب على ال prix d'achat ديال la matière première، يعني داكشي باش شرينا la matière première، وكتشوف واش في l'exercice عطاوك دوك les charges accessoires، يعني داكشي اللي خسرنا عليه، بحال داك l'emballage وال transport، اي حاجة خسرناها عليه. زائد كيكونوا عندنا les charges indirectes، وهاد les charges indirectes généralement كيكون عندنا l'approvisionnement، وهاد les charges indirectes كنجيبوهم دائما من طابلو ديال les charges indirectes. راه charges indirectes غنجيبوهم من tableau charges indirectes. دائما حط بحال هكا هاد les charges accessoires بلا ما تكتبهم. علاش؟ لان généralement في les exercices ما كيكونوش، قليل في les exercices فين كيكونوا، صافي. دائما انت في ال coût d'achat غتحط charges indirectes وتحط ال prix d'achat ديال la matière première، وتمشي les charges indirectes وتحط approvisionnement. دائما هادو هما جوج حوايج اللي خصك تلقى. وعندنا هاد les charges accessoires بحالاش؟ بحال ال frais de transport الا خسرناهم على هاد la matière première، l'emballage. كيف قلت لكم، هاد l'emballage اللي مكتوب هنا راه ما كيعنيش خسرناه على la matière première، ما كاين حتى شي كلمة كتقول لك راه خسرناه على la matière première. donc هاد l'emballage راه خاص بال produit fini، صافي الشباب. غير هو حنا كاع ما نستعملوش نهائيا في l'examen. عندنا عاوتاني l'assurance، la taxe de douane، les honoraires، اي حاجة خسرناها من هادو راه كندخلوها مع ال prix d'achat. في المثال ديالنا حنا ما عندناش هاد les charges accessoires، donc غنحطو غير ال prix d'achat. donc شنو شرينا؟ شرينا 2000 2000 كيلوغرام ب 8 58.50، وشرينا 3000 كيلوغرام ديال matière première M2 ب 16.40. donc هادي مضروبة في هادي، وعندنا هادي 3000 مضروبة في 16. غنمشيو les charges indirectes ديالنا. شنو قلنا في les charges indirectes؟ لقينا هو 10 دراهم، حيت normal 5000، الا حطيت معايا 5000 هي المجموع ديال 2000 زائد 3000. donc عندي هنا 2000 وقلنا 10 دراهم، وهنا كاينه 3000 وهنا كاينه 10 دراهم، صافي. حيت هاد 5000 اللي حطينا هنا، هاد 5000 اللي محطوطة هنا هي kilogramme acheté. donc بقى ليا الا ندير هادي مضروبة في هادي وهادي مضروبة في هادي، وغنحسب ال total ديالي. ها هو ال total ديال هاد الجوج، صافي، وال total ديال هاد الجوج. وهنا ال quantité، هنا شنو كنحطو؟ هنا كنحطو داكشي اللي شرينا. نسى كامل هاد الارقام اللي غيكونوا هنا، كتنساو، كتمشي تشوف هاد السطر الاولاني شحال شريتي. هاتي هادي اللي كتهمني. هنا تكون عندك 20,000، 100,000، مليون، ما كتهمنيش. هاد الشيء اللي غنحط هنا دائما هو هذا، صافي. يعني عندي 2000 وهنا عندي 3000، وغناخد ال prix unitaire شنو كيساوي؟ total مقسوم على ال quantité اللي شرينا، صافي. وعندي هنا total مقسوم على ال quantité اللي شرينا. هذا هو ال coût d'achat ديالي. اشنو قلت لك على les inventaires؟ les inventaires، الا ما عندكش stock initial ديال شي matière ما كاين لاش دير نهائيا هاد l'inventaire. في المثال ديالنا. الا ما عندناش مثلا، نفترضوا مثال، جينا لل stock initial ما لقيناش هاد M1، يعني هاد stock initial ديال la matière première M1 ما كاينش. donc انا في ال production غنخدم بهذا السطر، هذا هو السطر اللي كيهمني، صافي. غنخدم ب 68.50. هذا هو المعنى ديال الا ما عندكش stock initial. mais فاش كيكون عندنا stock initial غنمشيو نديرو l'inventaire ديالنا. وهنا نذكرك عاوتاني، دائما كنخدموا بهاد les données الاخرانيين. دائما في ال compta analytique كنخدم باخر رقم حسبت، ماشي هذا، صافي. نسى عليا دابا هذا، ساليت منه هذا. غندوز دابا لهاد الجديد. donc ملي غنبغي نحط الارقام غنحط هاد الجداد، صافي. donc شنو عندي؟ قلنا غنديرو l'inventaire ديال، نبداو ب M1. donc M1 شنو عندنا في stock initial؟ stock initial شحال شرينا؟ 1000، 1000 ب67، ب67,000 درهم. les entrées منين غنجيبهم؟ كيف قلت لك من ال code achat. ها هي، هاد السطر كامل هو اللي غادي نجيب، شفتي؟ 2000. هادشي باش غنخدم، دائما كنخدم باخر donnée. ها هي، غنحطها في les entrées ديالي، 2068. stock شحال sortie؟ هاد ال sortie دائما شنو قلت لك؟ هي la production او la consommation. هاي عندي هنا في la production او في ال consommation عندي 2000، consommé 2000، صافي. donc قبل ما نسالي هادشي نمشي نجمع الحساب ديالي. اول حاجة نحسب ال total ديالي، ها هو ال total ديال هاد الجوج، 67,000 زائد هادي هو 204. هنا ال total ديال هادو هو 3000، وهنا كيخصني نحسب هادي total مقسومة على هنا، pardon الشباب، خصنا نديرو هنا هادي مقسومة على 1000. حسبت ال total ديالي، عندي 3068 درهم و 204. الا لاحظتوا معايا الشباب، هذا هو دابا الرقم، اخر رقم وصلت ليه، هذا هو باش غنبقى نخدم عاوتاني، صافي. وهنا كيف قلت لكم، كون ما عندناش stock initial، ردوا معايا البال، كون ما عنديش stock initial، تصوروا ما عنديش stock initial، غيخرج ليا بحال هكا 68.50 اللي هي هاد السطر الاخراني. داكشي قلت لك الا ما عندكش stock initial ما كاين لاش دير هاد l'inventaire، صافي. دابا شنو قلت لك؟ او ملي كنسالي هاد الجهه، هاد الطرف، اول حاجة كنديرها هاد ال total اللي عندي هنا كنهزو نفسه ونحطو هنا، صافي. نفس ال total، ما خاصش ال total يكون عندي مخربق. هذا ال total اللي عندي كنمشي نحطو مباشرة هنا، صافي. اول حاجة كنديرها باش ما نتخربقش في هاد les données الاخرين. وكنمشي les sorties قلنا اولا في la production، غنقلب شحال خسرت اولا شحال consommé ت. consommé ت 2000، فاش غنضربها في اخر رقم لقينا هو هذا 68 درهم. غنحط 68 هنا وغنحط 68 هنا، صافي. ردوا البال لهاد المعلومات اللي كنقول لكم، هادشي راه متابع، صافي. وغنشوف stock final واش معطي ليا. في هاد l'examen ما عطيناش ال prof stock final، donc هناتنا، حيت هنا ماشي دائما كنحسبوه، راه دائما خصك ترجع l'examen واش عاطيك ال prof stock final او لا ما عطيش لك. الا عطيك stock final خصك تحطوه هو الاول. علاش؟ لان بعض المرات يقدر يخرج لك واحد ال boni او لا واحد ال mali، صافي. بالنسبة لنا حنا ما عطيش لنا، donc بحال خصنا نحسبوه. donc عندي 2000 ناقص 3000، عندي 3000 هادي غنقص منها هادي غتعطيني 1000، صافي. وغندير هادي مضروبة في هادي وهادي مضروبة في هادي، pardon، هادي 68 مضروبة في 1000. سالينا ديال la matière première M1. اجي نصايبو M2، نفس الطريقة كتعاود. غن supprimer هادشي وغن supprimer هادي، هادي غنسموها M2. M2 عاوتاني شنو قلنا؟ غنحط اول حاجة عندي stock initial. الا ما عنديش stock initial ما كاينلاش ندير هاد les étapes. stock initial عندي هو 4000، هنا 4000 شريناها ب100,000 درهم، شريناها ب100,000 درهم. donc الا بغيت نحسب ال prix unitaire هي 100,000 مقسومة على 4000. وغنمشي لل code achat ديالي وغادي نمشي لاخر حاجه، اخر total، صافي. ما كنمشيش باقي نهز منها هادي، صافي خدمت بها نساها، غتخدم دائما بال total. غنمشي لل total ديالي، يعني هاد لتحت هو اللي غادي نجيب وغنحطو هنا، ها هو. يعني مشيت جبت 3026.40 عطاتني 79,200 ال total ديالها. شنو قلت لك؟ اول حاجة غديرها غتاخذ هذا ال total هو الاول وغتحطو هنا باش ما يتخربقش لك الحساب. قلنا هادي نتاكد منها، هادي مقسومة على 7000، صافي 25.60. يلا غنحط هنا 25.60، 25.60، وغنمشي لل consommation ديالي. شحال consommيت اولا في ال production؟ consommيت 4000 منه، 4000. Donc شنو غندير؟ 7000 ناقص 4000. علاش؟ لان ما عنديش هنا stock final، donc غنحسبو انا. كون معطي لي هنا stock final غنحطو انطلاقا من l'examen، وغنضرب هادي وهادي وغنضرب هادي وهادي، وخص المجموع ديال هادو بجوج يعطيني 179200. لاحظتوا معايا، ها هي 179200. صافي، حسبت هاد الشيء. اللي كيهمني دابا انا هنا هو هاد ال sortie، عقلوا عليها، هادي بالضبط هي اللي كتهمني، هاد la ligne. يعني حنا هاد l'inventaire، علاش كنديروا هاد l'inventaire من بعد ال coût d'achat؟ غير باش نوصل لهاد ال coût sortie، يعني هاد 68 وهاد 25.60. صافي، دابا غنمشيو نصايبو ال coût de production، حيت صافي سالينا ال coût d'achat، غندوزو ال coût de production. دائما الشباب، عاوتاني ال coût de production دائما خص تحطو بحال هكا، كيكون فيه les charges directes، les charges indirectes. Les charges directes شنو خصك تحط فيهم؟ دائما خصك تحط فيهم la matière première consommée plus ال main d'œuvre directe. دائما دائما هكا خصك تحط، يعني بحال خصك تحفظ هادشي اللي غنقول لك: matière première consommée، ال main d'œuvre directe، عاد الى عندنا شي semi-fini في ال production ديالنا. في المثال ديالنا حنا راه ما عندناش semi-fini. صافي، عاد كنهبط les charges indirectes. Les charges indirectes شنو قلنا؟ كنجبدهم من هاد les ateliers اللي عندي هنا، من طابلو ديال les charges indirectes. Donc حنا شنو عندنا في ال consommation؟ اول حاجة عندنا la matière première consommée، عندنا جوج ديال les matières، عندنا M1 وعندنا M2، هادو هما اللي درناهم consommation، ياك الشباب؟ شحال consommينا؟ ها هي، consommينا 2000 و consommينا 4000. منين غنجيبهم؟ من l'inventaire. عقلتي على هاد ال sortie؟ ها هي، عندي la matière première M1، شحال consommيت؟ غناخذ هاد la ligne كامل، شتي هادشي اللي عندي هنا، كت copier وكتمشي لل coût de production، هاي غنحطها هنا في M1 consommيت 2000 بهاد ال prix، صافي، ماشي ديك 68.50، شتيها؟ ها هي، رد معايا البال. وغنمشي نفس الطريقة ل M2، وغادي نمشي لهاد ال sortie بالضبط، هي اللي كنهز. هادو راه des étapes الشباب خصك تتبعهم. صافي، غنحطها في M2، ها انا M2 تهنيت منها. غنمشي لل mode، دائما هاد ال mode راه كتكون عندي sauf في حالات قليله. ال mode فين كنلقاها؟ دائما في ال consommation. ما نحمقش راسي، راه قلت لكم هاد les examens كيكونوا مقسومين على اربعة ديال les parties. ها هي عندي 100 1240 ب 80 درهم، ها هي 1240 ب 80 درهم الساعه، donc غندير 80 مضروبة في هادي. هنا ما عنديش هاد ال semi-fini في l'examen ديالنا، ما عندناش، لان من ال schéma de production ما عندناش فيها ال semi-fini، donc غن supprimerها. صافي، غن supprimerها. عندي دابا les charges indirectes. هاد les charges indirectes شنو عندنا؟ عندنا ديال اتولي A1 وعندنا اتولي 2. مباشرة غنمشي نجيبهم من هنا. اتولي 1 شحال خسرت فيه؟ ها هي، غنجيبها من هنا. عندي l'atelier 1 عندي فيه 6000 مضروبة في 25، 6000، 6000 مضروبة في 25. وعندي l'atelier 2 عندي 1240 مضروبة في هاد العجب. صافي، donc انا غن copier هاد 85، ها هي. Donc قلنا عندي هادي 1240، صافي، وخصها تعطيني يا الشباب هادي، خصها تعطيني هاد، حيت هنا كاين واحد الفاصله، donc خصها تعطيني 100000 نيت. صافي، ناخذ 100000 و150000، donc هنا غتعطيني 150000 وهنا غتعطيني 100000، donc باش ما تمشيش لنا الفاصله. ما تنساش في ال processus de fabrication ديالنا، ال processus de fabrication ديالنا الشباب، هادشي، pardon، في ال processus de fabrication عندنا واحد جوج ديال les déchets. عندنا واحد déchet اللي كيخرجنا من M2 كيمثل لنا 15% vendu، وعندنا M1 10% non vendu. Donc هنا خصنا نمشيو نحسبو هاد les déchets. صافي، donc عندنا déchet ديال M1. M1 شنو قلنا؟ شنو كيساوي لنا؟ La matière première consommée، يعني ديك la matière première اللي consommينا كناخدو منها 10%. صافي، عندنا شحال consommينا من M1؟ M1 consommينا 2000، ها هي. Donc عندي 2000 مضروبة في 10%. دابا غادي نحسبوا بعدا ال poids ديال هاد ال déchet. Donc M1 كتعطيني 200 كيلو ديال ال déchet. هاد 200 كيلو ديال ال déchet شحال كنخسر عليها؟ كنخسر عليها 2000 درهم كل شهر. هادي راه كاينه في الفوق، ها هي في l'en-tête. ها هي عندي هنا M1 10% كنخسر عليها 2000 درهم. نمشيو لل déchet M2. Déchet M2، M2 شحال كنكونسوميو في M2؟ كونسومينا 4000. Donc عندي 4000 مضروبة في 15% حيت كيعطينا 15%، يعني 600 كيلوغرام ديال ال déchet اللي خرجت لينا. وبشحال قال لك باش بعناها؟ ها هي، رد معايا البال، قال لك ها هي déchet représente 15% vendu، بعناها لل client مباشرة ب 100 درهم. Donc هاد 1600 درهم غنضربها في 100 درهم غتعطيني 60000 درهم. Donc ال déchet في les déchets عندي M1، هذا M1 غادي نزيدو. علاش؟ لانني خسرت فيه. Donc كل شهر كنخسر 2000 درهم. يعني هاد ال quantité بلا ما نحطها الشباب هنا، هذيك 200 اللي حسبت بلا ما نحطها مباشرة نحط 2000 درهم صافي. وعندي ال déchet M2 هذا vendu، اي حاجة بعناها في ال production راه كنديروا لها ناقص. Donc حنا خسرنا 600 كيلوغرام كنخسروا عليها 100 درهم. Donc ال total ديال هادشي كامل هو ناقص 60000 درهم. Donc بالنسبة les déchets الشباب، دائما les déchets الا بعناهم كنقصوهم، وإلا ما بعناهمش يعني حنا خسرنا عليهم فلوس راه كنزيدوهم في ال production. علاش؟ حيت داكشي اللي خسرنا عليهم charge بالنسبة لينا. Donc هذيك la charge غنحسبها نيت على ال production. وكنرد البال الشباب في les encours ديالي صافي، راه les exercices كيكونوا فيهم les encours. Donc les encours اللي عندي غنلقاهم في stock initial. ها هي بالنسبة ليا les encours ديال produit fini. حنا كنتكلموا دابا على les encours ديال produit fini. عندي les encours ABC encours، ها هي stock initial. وعندي les encours final du mois هي 5544 صافي. Donc les encours كيفاش كنتعاملوا معاهم؟ Les encours الشباب راه بساط بزاف. شنو كنديرو؟ كنزيدو les encours stock initial فهادو كنزيدو دائما stock initial هنا، pardon، يعني stock initial كنزيدوه و stock final كنقصوه دائما في les encours. دائما هادشي كنديرو، كنمشيو لل stock initial شحال عندنا فيه؟ ها هو عندنا 8000 درهم غنزيدوها، وغادي نقصو les encours finaux. ها هما les encours final ديال le mois هي ناقص 55 44. Donc هادشي اللي عندي في les données ديال l'examen ديالي. Donc الا لاحظتي معايا عندنا les charges directes، هادشي اللي كيدخل فيه les charges indirectes. في l'examen ديالنا عندنا les déchets، قلنا ال déchets اللي كنبيعو راه دائما كنقصوهم دائما، و les déchets اللي غير كنخسرو عليهم راه دائما كنزيدوهم في ال production. وكنمشيو نشوفو واش عندنا les encours. الا عندنا les encours راه دائما كنزيدو stock initial وكنقصو stock final صافي. وغادي نحسب المجموع ديال هادشي كامل، ال total ديالي ها هو. غادي نمشي نحسب ال total ديال، pardon، هنا غنحسب ال total ديالي ديال هادشي كامل اللي عندي هنا، وغادي نحط la quantité ديال ال production. هاد ال quantité اللي درنا la production كتلقاها دائما في ال production او لا في ال consommation. ها هي عندي produit fini terminé، ها هو pendant le mois هو 3000. Donc صنعنا 3000. Donc شنو غندير؟ هادي مقسومة على 3000 غتعطيني 177.35. Donc هذا هو ال coût de production ديالي. عندنا 3000 في ال production، عندنا 177,177.35 في ال prix unitaire، وعندنا هذا هو ال total ديالهم. Généralement ال prof طالبه منا حد ال coût de production، donc غنحبسو هنا. Généralement كيف شفتوا معايا هاد les emballages، الكلمة ديال les emballages راه ما استعملناش نهائيا. علاش؟ لان اول حاجة ما عندناش هاد les emballages، ما عندناش ال consommation ديالهم هنا، يعني ما عرفناش شحال consommينا. هذه النقطة الاولانيه. النقطة الثانيه، كون لقيناهم مثلا في ال production او لقيناهم في ال consommation، يعني مثلا هاد les emballages اللي عطينا هنا لقيناهم في ال consommation، ديك الساعة ملي طلب منا ال prof مثلا ال résultat analytique او ال coût de revient، ديك الساعة كندخلوهم في ال coût de revient، صافي. ما كندخلهمش بالنسبة لل prof مدام عاشور، ما كتدخلهمش في ال coût de production. لا l'emballage perdu، لا هاد l'emballage اللي كاين هنا، كلهم خاصين بال produit fini. Donc هادشي كان في الحلقة ديال اليوم. كنتمنى انك تكون استفدتي معايا. حاول تpartager مع الاصدقاء ديالك باش تعم الفائده. والى حلقة اخرى، السلام عليكم.